كل شيء عن الكبد الدهني داخل عيادة التغذية وعلاج السمنة. الجزء الأولاني. دلوقتي أنا عايز أسألكوا سؤال، هل ينفع حد يروح لدكتور علشان يخس والدكتور ده ما يسألش نفسه يا ترى مريضي ده عنده سكر أو عنده ما قبل السكر؟ الحقيقة لأ، قولا واحدا، ويبقى ساعتها هو مش دكتور وبيهتم بس بالميزان، وبيبقى ساعتها الإنسان ده بيضيع وقته. ليه؟ لأنه إحنا فهمنا كويس قوي إن السمنة مرض، والمرض ده أصبح سبيكترم، يعني طيف طويل جوه السمنة أمراض تانية. عد معايا: القلب، الضغط، الكوليسترول، الكبد، الكلى، تمام؟ والكبد جواه الكبد الدهني، تمام؟ عشان كده نيجي للسؤال التاني، يا ترى مين يصحى الصبح يدور يعمل سكرينينج أو مسح إذا عنده كبد دهني ولا لأ؟ سنين طويلة، نفس السؤال بتاع السكر، سنين طويلة واحنا بنشوف الكبد الدهني ده on the rise، طالع كده، بيودي لي لا قدر الله لا قدر الله تليف الكبد وسرطان الكبد. الناس اللي بتزرع كبد النهارده بيزرعوا كتير جدا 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 بسبب الكبد الدهني، تراجع البي والسي. فقاعده انا مستنيه الجايد لاينز تقول لنا امتى هنعمل حاجه اسمها سكريننج، وسكريننج بابسط طريقه، يعني احنا نخش على الناس ندور فيهم مين اللي عنده المرض مبكرا عشان نلحقه. زي بالظبط كده مليون صحه لما كانوا بيدوروا علينا احنا عندنا سكر ولا ما عندناش سكر، وياما ناس اكتشفت ان عندها سكر وبالتالي هي كانت لحقت. نرجع للسؤال، هل احنا محتاجين نعمل سكريننج للكبد الدهني؟ الحقيقه وده جايد لاينز نزلت سمنه في تخصص السمنه، ونزل كمان في تخصص الكبد. حضرتك كطبيب قاعد في عياده التغذيه، حضرتك كمريض رايح لدكتور علشان تخس، انت مش في بالك غير بس انك تنزل الكروشه والحاجات اللطيفه دي. الدكتور ده لازم يسال نفسه هذا السؤال: المريض بتاعي ده فين من الكبد الدهني؟ دخل، خرج، في النص، في رايح له. مين اللي نعمل لهم سكريننج؟ اللي هم الريسك جروب، اي حد معامل كتله جسمه فوق ال30، اي حد حتى لو رفيع بس عنده فيسرال فات، عنده كروشه، اي حد عنده ارتفاع في انزيمات الكبد، اي حد عنده نسبه الاي اس تي على الاي ال تي اكتر من 1، اي حد بتبص كده في صوره الدم لقيت الصفائح الدمويه اقل من 150 بلا مبرر، الناس اللي عندها مشكله الغده الدرقيه، هبوط في الغده الدرقيه، الناس اللي عندهم تاريخ مرضي لميتابوليك او اضطرابات تمثيل غذائي مأثره على الكبد في العيله، كل دول ناس لازم ان احنا نعمل لهم سكريننج. في الجزء الثاني هقول لكم ازاي طبيب التغذيه يعمل سكريننج، ولو هو ما عملهوش هعلمك انت ازاي تعمله لنفسك. ويعطيكم العافيه.